and welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. وحق اللي ما يعرفوني أول مرة يشوفوني, hello everyone, I'm Fia. I'm a self-taught SFX makeup artist. I'm a painter too and I do beauty makeup. طبعا فيديو اليوم راح أسوي ريفيو على براند جوفياس بليس, انزين, وبالضبط تحديدا باليت ذا فايولت. اوكي, أنا تكلمت عن براند جوفياس بليس وسويت ريفيو كامل على الفاونديشن مالهم, على الكونسيلر مالهم, الفاونديشن نوعين, الستيك والفاونديشن الكريمي, وراح احط لكم الفيديو حق اللي ما شافوه. روحوا شوفوا وشوفوا ان الحين هذا الفاونديشن تسوون عندي. اوكي, وتكلمت عنه وسويت انه خلال 21 ساعة تقريبا وانا ضالة بهالفاونديشن شلون مع الوقت. بس اليوم وبالتوتوريال, انا هذاك التوتوريال قديم يعني, قلت انه راح اسوي على باليتاتهم الثانية اللي كان هذا ذا فايولت, والباليت الثاني اللي هو ذا بيريز. طبعا سويت تصويت بالانستقرام, واللي مو ضايفين بالانستقرام راح يضيفوني عشان تصوتون المره الجايه. زين, سويت تصويت واغلب اللي فاز بالتصويت طبعا هذا الباليت اللي هو باليت ذا فايولت, اللي هو كله الوان بنفسجيه. هذه هي درجات الالوان, وهم الالوان اللي راح استخدمهم اليوم بالميك اب كله. طبعا مثل ما انتم شايفين باليتاتهم الميني, حجم اللون نفسه يعني سايز الدرجة لما يحطونها كبيرة, يعني مو الميني اللي يجيكم حيل صغار وكمية شوية, لا حجمه النورمال, بس الباليت نفسه ميني يعني بحجم اصغر من الايد اصلا, بس انه قلت لكم 6 الوان وبحجم طبيعي. اوكي, والالوان في منهم الوان شيمر وفي منهم الوان مات, يعني حاطين لكم 4 شمر واثنين مات. اوكي, والحلو انه حاطين درجة المات واحدة فاتحة وواحدة غامجة. اوكي, والشمر حاطين لكم يعني هم درجات غامجة ودرجات فاتحة وبالنص, فهذا الشيء الحلو بالباليت. ويلا اللي بعد مع الشعر البنفسجي, انزين, راح احط لكم الفيديو انه شلون اسوي الويك والشعر البنفسجي, فاليوم كل شيء بنفسجي. so let's get started. اول شيء راح اسويه اني راح احط الاي شادو بيس. طبعا هذا اللي صايره دائما استخدمه حاليا, اللي هو من لويس. اوكي, وراح احطه على كامل عيني. طبعا هم تكلمت عن هذا الاي شادو بيس بفيديو, وسويت تيست وفرق بين الاي شادو بيس والكونسيلر لما تحطونه فوق عينكم. طبعا راح اسوي عين, بعدين راح اسوي العين الثانية, لان الاي شادو بيس يعني اذا نشف مع الوقت راح تضطرون تحطونه مرة ثانية, فحالاته لما تحطونه على طول تبلشون الشغل العين. وبنفس الاي شادو بيس هو اللي راح يعني انظف تحت حواجبي. اوكي, يعني بالبرش اللي قاعد احط فيها, زين, بس هني امشي شوي عشان شكل الحاجب, بعدين هني تحت عادي اكمل بشكل طبيعي. الحين اول شيء راح استخدم افتح لون بالباليت اللي هو هذا, وهو المات الوحيد الفاتح, يعني مات قلت لكم بس 2, فراح استخدم الفاتح. اول شيء راح احطه على الجفن المتحرك اللي هو هذا بس. انزين, راح ابلش احط اللون بهذه الطريقة. انا احب ابلش من البداية يعني وارد لورا, ابغى اطلعوا شلون الالوان وايد بيجمنت, يعني عادة لما يكون اللون فاتح يكون اصعب انه يكون بيجمنت من اللون الغامج, يعني خصوصا اذا كان مايل شوي على باستيل وكذي, فطلعوا البيجمنت وايد نار. فمثل ما قلت راح امشيه للنهاية, وهني مو شرط ان ادمجه يعني كأنكم تحطون, يعني مو كأنكم انه مو دمجه وتحريك, يعني بس شي احط وامشي, والمكان اللي احس ان اللون خف عادي ارد احط بالبرش وامشي. ما ادري منو اللي مفهم وايد ناس انه لازم بالبرش تحطون مره واحده وخلاص لا تست, لا عادي يعني مكان الخف ردوا احطه. ما راح يقول الباليت يقوم من مكانه يقول ليش رديتي حطيتي, عادي اوكي. فحطيته بهذه المنطقه بهذا الشكل. هذا اول شيء. الحين راح احط اللون البنفسجي المات الثاني اللي بالباليت الغامق اللي هو هذا. اوكي,
هذا اللون راح احطه بالطرف وادمجه مع اللون الفاتح اللي حطيته. اذا لون غامج يعني نفضوا البراش عدل، عشان اذا طلع اوفر غامج لا يكتل. يعني بلشوا تدرجون اللون. شوفوا قاعد احط هني بزاوية العين فوق، يعني فوق مو من تحت، ابلش من فوق وادمجه يعني بحركة ايدي. شوفوا شلون قاعد احركه يعني كذي يمين يسار يمين يسار، ان احاول ادمجه مع اللون اللي تحته. اوكي، من قدام بطريقة خفيفة ومن ورا يصير اقمج. فاركز بعدين اركز على ورا. ومثل ما دايما اقول انتوا الحين it's up to you. في ناس تحب الاي شادو مدور، فانه ممكن بهذا الشكل وتجد ما قدام وانه اناف. انا احبه مسحوب، فشنو راح اسوي الحين؟ راح ابلش اسحبه كذي هني بالنهاية وارفعه لفوق وادمج لفوق هني. يعني انا بالنسبة لي هذه الطريقة احلى، او وهم هو على قصة عينكم والاشياء اللي انتم تفضلونها، بس انا دائما اشوف هذه الطريقة احلى يعني. وراح ارد مثلا الحين مو قاعدة اغمج انا وادمج بنفس الوقت، فراح يخف. فحطوا بعدين دبث عمق. انزين، فارد احط بالبرش لون الغامج وارد هني بالطرف بالزاوية وارد عليه وارد ادمجه شوي شوي لين احس انه وصلت حق المستوى اللون اللي انا ابيه بالاساس. والحين انا اذا شفتوا ماسكه منظره يعني قريبه فهذا وايد هم ناس يسوون هالشيء غلط بسبة منظره قريبه. لما اطالع من قريب it's something، بس لما ابعد it's something else. فحاولوا انه لما تحطون ميك اب طالعوه، يعني اذا كنتم مقربين او مزومين من شيء حاولوا تطالعونه من قريب ومن بعيد، انه تشوفون شلون راح يكون شكله من بعيد، انه it's okay it's fine، ولا حابين انه تزيدون تعدلون. لانه من قريب ساعات ما يبين انه فعلا، ما يبين انه شكله الحقيقي. يعني ممكن تطلعونه اوه بيرفكت، بعدين تحسين اوه كنا غلط، كنا في شيء مو عاجبني. هو ابعاد، فطلع قريب بعيد قريب بعيد. فانا مثلا لما شفت من بعيد اللي ما عجبني انه مو غامج كفايه بالطريقه اللي ابيها، فراح ارد ازيد مره ثانيه هني اللي قلت لكم بالزاويه، وابلش اصعده لفوق وادمجه لفوق. نفس الحركه بالضبط اللي قاعد نسويها، بس اللهم ان قاعد نزيد اللون again and again لين نوصل للمستوى اللي احنا نبي. بس ليش تدرجونه؟ وليش ليش حبه حبه خلاص احط غامج مره واحده؟ هني المشكله، لان اي غلطه راح تسوينها وانت حاطه غامج من البدايه وبكميه صعب انك ترجعينه. بس لما تدرجين لا، راح يكون اسهل انك ترجعينه. فهذا الفرق الوحيد. يعني اذا كنتي وايد شاطره وتدرين ان لا ما راح تلخبطين جو هيد لطخي مره واحده. بس ان اصلا حتى لو كنتي شاطره بصراحه، يعني انا احس لازم واحد يشوف، يعني خصوصا لما تجربين شيء جديد، يعني ما تدرين الباليت او اللون نفسه شلون بيطلع، فراح تتوهقين. ما ادري، انا قاعد اشوف دمجهم وايد حلو، الالوان قاعدين يدمجون بسرعه. والحين اركز ان هني بهذه الزاويه ادمجهم، يعني اللونين مع بعض الفاتح والغامج، وكذي بشكل خفيف لقدام. ومثلا حسيت ان وانتوا تدمجون اللي يعني ليه قدام مع الفاتح ان ما عجبكم او صار اقمج، عادي ردوا. الحين مثلا ارد بالفاتح واحطه هني وارد على الغامج بهذه الطريقة. والحين بس يعني بالبراشي كان فيها الغامج بدون لون، بس كذي ارد عليه. وبعدين تشيكوا من بعيد ان شلون تبون الشكل، لوين تبون ترفعونه، كل هالاشياء اوبشنال. اوكي، الحين البرش راح ارشها بفيكس بلس. اوكي، وبحط اللون الشمر. اول شيء راح احط هذا الفاتح من مع العين، بعدين ادمجه مع هذا الغامج اللي فوقه، ونشوف شلون الالوان راح تطلع مع الفيكس بلس. لان انا ابي لون، يعني فاهمين، اقدر احطه بروحه بس ما ادري اذا راح يعطيني هاللون، وما ادري اذا هو راح يصدق مع الفيكس بلس لان اول مره اجرب الباليت نفسه.
ولان انا سمعت شغله ان في ناس يقولون عندهم باليتات قويه وفي باليتات عندهم انها تكون بس انا صراحه قاعد اشوف ان الباليت قوي، الالوان قاعد تطلع وايد واضحه. فخذيت الفاتح، لا انا قاعد اذوب الفاتح قاعد احطه من مع العين لانه كهايلايتر. صراحه لا اللون وايد نار، شوفوا شلون حيل نور يعني وايد عجيب. واللي راح اسويه انه راح اسحبه شوي لداخل العين وادمجه بعدين مع اللون اللي اغمج منه. والشيء اللي حبيته بعد انه لما خذيت حطيت مع الفيكس بلاس في بعض الباليتات جربتهم انه كان ينمسح اللون لانه يصير في معاه شيء ليكويد، بس هذا ما قاعد يمسح لي اللون اللي تحت او شيء شي، لا بالعكس. فحبيت الصراحه. فخل احط الحين اللي اغمج منه وادمجهم مع بعض. هذا اللي اغمج منه الحين بشوي، وهم قاعدين يندمجون مع بعض سووا لي خلطه الصراحه خلطه الوان. اوكي الحين قبل لا اكمل العين واشوف شنو ابي احط بعد، راح احط كحل، بس هالمره راح احط كحل داخل عيني لونه بنفسجي. الصراحه ما اعرف البراند ولا يعني ما خذيته عشوائي اسم البراند ما ادري شو بلاديو ما ادري والله، بس راح اجربه لاول مره. اتمنى انه يكون بيجمنت ماله اوكي عشان ما يخرب لي الحفله اللي انا سويتها. فراح احطه داخل عيني بطريقه عاديه. لا البيجمنت ماله كلش مو اوكي، ما قاعد يطلع لون. هلو وير ار يو؟ لا مو صدق، اخر مره اخذ هذا اللي يشتري ميك اب عشوائي خرب لي الحفله. كنسل كحل بنفسجي، لا كنسل افكر يمكن احط بيج او ما I don't think انه راح احط بلاك الصراحه. خيب ظن الكحل البنفسجي. انا قايلت لكم هذيل اقوى شيء مال ليندا هيفبرغ، راح اشتري البنفسجي مالها. ما علينا، راح احط بيج هذا الكحل مال سيفورا، راح احطه مو كامل عيني بس بالزاويه وللنص. لا تحطوا بالكم لما يقول مو كامل عيني انه راح اسوي الحركه اللي ارسم الكحل تحت مستفزه. من قال لكم انه يكبر العين؟ من قال لكم انه واو؟ لا انا كلها بتهاوش، بس لان ما علينا. راح احط بيت شي بشكل خفيف بس هني نهايه العين لقدام واخفه قدام بس، ذاتس ات. ما حرسم تحت ومو فانتازيا الموضوع. اوكي بعدين راح احط، بما اني انا من النوع اللي مو وايد احب تحت، قالت لكم اسبابي الخاصه اني احب العين مسحوبه، كل ما كثرتوا تحت كل ما دورتوا عينكم. فراح احط اول شيء الفاتح انزين بطريقه خفيفه حيل تحت هني دايركت تحت المكان اللي حطيت فيه الكحل. اوكي اول شيء الفاتح، بعدين راح اخذ الغامج احطه بالطرف وادمجه معاه بشكل خفيف. يعني مو حلو لما يصير تحت يعني تحت العين المكياج ثقل، الا اذا كان كله كامل انه سموكي. ولا انا حتى سموكي ترى ما احب احطه تحت خفيف عشان يسحب لي العين، يعني ما احب تجي باندا ولا كدمه، نو نيد يعني فحطوا بس. واذا لاحظتوا ما حطيت عيني كامله ان الاي شادو كامل، لان قلت لكم الحركه لما تحطونه كامل ان انتوا ما قاعد تسحبون. الحين يعني حرفيا نقدر نقول انه ام دان، يعني بس باجي مسكرة رموش انزين ونشوف اخر شيء فاينل تاتشز. سو يا خلينا نروح مع الرموش. اوكي راح احط ايلاينر من ريميل، هذا صاير لونه بنفسجي ويعطي انعكاس يعني بنفسجي على ازرق كذي، يعني صاير ايلاينر جليتر نقدر نقول. راح احطه مع هاللوك. انا يعني كان ودي افور بس ما ادري ليش احس الموضوع صار لي ناعم ومموه وما ادري، نحاول نخليه اكستريم باي طريقه. هذا الايلاينر راح ارسمه بطريقه عاديه او ما ادري اذا افور، اشوف يحتاج طبقه ثانيه.
احس احلى الايلاينر لو كان فيه اساس اغمج، بس خلينا نشوف شلون راح يصير اذا طبقة ثانية. تصدقون جربته قبل كان نار، الحين احس انه خايس. انا ايش فيهم البراندات قاعد يزعلوني، شكله بس بتم اليوم رايح اطلب من برا ما يخيبون ظني. مو يعني ما صح اخليه يعني شو اسوي، قضاء وقدر. let's see. وبس هذا هو الميك اب. حطيت بس ماسكارا، ما حطيت رموش عشان ما يغطي لنا هالالوان. حسيت نار شي البنفسجي مع شي باستيل وكذي. بلس ابي اتكلم عن شيء ثاني. انزين اكيد كلكم شايفين طول الفيديو اكيد. اكيد زين، اللي هو هذا التشوكر. انزين بلس هذه التركية وهذه التركية، الاشياء النار هذه كلها من اكاونت ميستيريوس. انزين راح احط لكم الاكاونت، عندها اشياء وايد نار. انزين صراحة اللي يحبون هذا الستايل، مو بس هذا الستايل يعني في عدة ستايلات الصراحة، بس حق الناس اللي تحب انها تكون يونيك. انزين روحوا اكاونتها وتقدرون تطلبون اللي انتم تبونه واللي انتم تتخيلونه. في اشياء اصلا وايد اقوى، وايد يعني يبيله على يوم شي يصير ثيم كامل اوريكم. فيا هذا كله عشان اللوك. وبالنسبه حق الويج اتوقع قلت لكم او اي دونت نو، بس المهم في فيديو كامل راح يكون عن الويج وشلون سويت الويج، وانه يكون شكلها شوي طبيعي، انه ما يبين انه باروكه. وانا اصلا صراحه ذبت باللون، ودي اصبغ شعري الحين هاللون. Thank you guys for watching. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعطوني thumbs up وتكتبوا لي رايكم تحت بالكومنت، ولا تنسوا تسوون سبسكرايب حق قناتي عشان تشوفون فيديواتي اليايه. لأن تدرون أنا أتكلم عن أشياء ما حد يتكلم عنها صح؟ Thank you guys again and have a wonderful day. Goodbye.